بيبو صحيح، في قعدة صفا كده ايه اكبر مشكلة بتواجهك معاها؟ والله يا شيف حسام مشكلتها ان هي بتحب الاكل اكتر مني وانا مش عارف اعمل لها ايه. بص، وان الاكل اصدق طريقة للتعبير عن الحب، فملهاش حل غير طاسات مطعم بقالي. طب يا شيف انا لو بعزها قوي اعمل ايه؟ حبيبي، انا اكبر منك واعرف عنك، خدها مني ملهاش حل غير طاسات مطعم بقالي. طب لو بالغلط زعلتها وانا عايز اصالحها اراضيها ازاي؟ بص، ولان الستات كلهم تقريبا زي بعضهم في مشاعرهم، فلاني جربت كتير قبل منك، خد صافي التجربة بتاعتي، طاسات مطعم بقالي هي الحل. انا فعلا بقى بحبها وعايز اثبت لها، اعمل لها ايه؟ قول لي. بقول لك ايه، هنتكلموا من هنا لحد الصبح وبرضه هفضل ثابت على موقفي، هي طاسات مطعم بقالي. هقول لك على حاجه بقى يا شيف حسام محدش يعرفها غيرنا واحنا بندردش. انا في مره كنت ماشي انا وهي على البحر ولقيت اتنين بيحبوا بعض قوي، وواحد جايب لها هديه كبيره وقيمه، وكان نفسي بقى ان انا اعيشها نفس الموقف ده. باشا خد لها. خد لها ايه؟ اصبر بس انا لسه ما قلتلكش. انا عايز اقول لك بقى ان انا فضلت واقف انا وهي عشان نعرفوا ايه هي الهديه القيمه دي اللي فرحتها قوي الفرحه الجميله دي، عشان طبعا كان نفسي اقلده واجيب زيها، وكنت عايز برضو اعيشها نفس الموقف الجميل ده. وبعد انتظار طويل وهي بتفتح الهديه لقيتها طاسات من مطعم بقالي. وما تنسوش دايما ان بقالي بيحبوكم.